ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. ما شاء الله. سبحان الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. ما شاء الله. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. ما شاء الله. آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. ما شاء الله. سبحان الله. فعلمنا لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. ما شاء الله. سبحان الله. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. ما شاء الله. سبحان الله. الله أكبر. آمين آمين. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. ما شاء الله. سبحان الله. اللهم زد فزد. محمد رسول الله. محمد رسول الله. ما شاء الله. صلوا عليه وآله. والذين معه أشداء على الكفار
سبحان الله. تريهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ما شاء الله. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى. ما شاء الله. كزرع أخرج شطأه فآزره ما شاء الله. فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. ما شاء الله. سبحان الله. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. ما شاء الله. الرحمن الرحيم. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الناس الناس ملك الناس الناس إله الناس الناس. ما شاء الله. سبحان الله. من شر الوسواس الخناس الله. الذي يوسوس في صدور الناس الناس من الجنة والناس الناس والناس. ما شاء الله. صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. ما شاء